شو هي العدالة الانتقالية؟ مفهوم العدالة الانتقالية مفهوم حديث نسبياً، بيقترح مجموعة من الآليات أو المبادرات القضائية وغير القضائية. بتساهم هيدي المبادرات بمرحلة الانتقالية بعد نزاع مسلح أو حرب أو بعد سقوط نظام استبدادي ببناء دولة القانون والسلام الدائم والإيجابي، فلا سلام من دون عدالة. وبتهدف آليات العدالة الانتقالية إلى التعامل مع الإرث الثقيل من انتهاكات حقوق الإنسان إلى إنصاف الضحايا ومحاسبة المرتكبين. وتقترح مبادرات الحقيقة والذاكرة وبرامج جبر الضرر وإصلاحات مؤسساتية من شأنها ضمان عدم تكرار العنف السياسي وإرساء مصالحة وطنية حقيقية. العدالة الانتقالية مفهوم ونظريات ومسار عملي وتطبيقي. اتطور مفهوم العدالة الانتقالية بالثمانينات والتسعينيات من القرن الماضي مع انهيار الديكتاتوريات بأمريكا اللاتينية وإفريقيا وشرق أوروبا، وارتبط المفهوم بفترات الانتقال أو التحول الديمقراطي بالنسبة لعلماء السياسة والسياسيين، وبحقوق الإنسان وقضايا العدالة بالنسبة لناشطي حقوق الإنسان والحقوقيين. وتطور هذا المفهوم وتوسع نطاقه مع التركيز على التغيير السياسي الدولي باعتباره انتقالاً إلى الديمقراطية. وتوسع هذا المجال مع تزايد الاهتمامات والاقتراحات والتوصيات من قبل الخبراء والناشطين، وبشكل خاص الإصلاح القضائي والمؤسساتي وآليات محاسبة القادة المسؤولين عن انتهاكات جسيمة لحقوق الإنسان، عمليات فصل المسؤولين عن الانتهاكات من وظائفهم في قطاع الأمن ومؤسسات الدولة، تبني سياسة منفتحة وشفافة لتحل محل السرية يلي مارسها الأنظمة القمعية، وضع سياسات تهدف إلى إرساء العدالة الاجتماعية وإعادة توزيع الموارد. كما ارتبط ميدان العدالة الانتقالية بإنشاء منظمات غير حكومية مثل المركز الدولي للعدالة الانتقالية وتدريب الخبراء. وتحولت العدالة الانتقالية إلى حقل أكاديمي يدرس بالجامعات بكليات الحقوق والعلوم الإنسانية والاجتماعية، ومع نشر مجموعة واسعة من الأبحاث والكتب الغنية والنقدية. مين بيقوم بتنفيذ سياسات واستراتيجيات العدالة الانتقالية؟ آليات العدالة الانتقالية من مسؤولية الدولة بدرجة أولى. الدولة ملزمة بحماية مواطنيها من انتهاكات حقوق الإنسان ومن العنف السياسي. كيف بتحمي الدولة مواطنيها؟ بتحمي الدولة مواطنيها والمقيمين فيها من خلال الإصلاحات المؤسساتية، مراجعة القوانين والدستور لجعلها متوافقة مع الاتفاقيات الدولية لحقوق الإنسان، إصلاح مؤسسات الدولة من قضاء وقطاع أمني، استبعاد مرتكبي جرائم من المؤسسات والإدارات. شو هي أهداف العدالة الانتقالية؟ استعادة ثقة المواطنين بمؤسسات الدولة، إرساء وتعزيز سيادة القانون، بناء التماسك الاجتماعي، عدم تكرار انتهاكات حقوق الإنسان والعنف السياسي، المساهمة بالتحول الديمقراطي وبناء الدولة، توطيد السلام الإيجابي،